أهلا بيكم في قناة فن الطهي مع إيناس. يا رب تكونوا في أحسن حال. النهاردة هنعمل مع بعض الجوافة، هنعملها عصير بطريقة جميلة وإن شاء الله الفيديو يعجبكم. وتقدري كمان إن انتي الجوافة اللي موجودة عندك تقدري إن انتي تفرزيها عندك في الفريزر وتطلعيها وقت ما تكوني عايزة. أنا هنا معايا كمية من الجوافة، ومعايا 4 معالق من الكريم شانتيه و4 معالق من السكر، ومعايا مية ساقعة. هحط في الخلاط كوباية مية ساقعة، واحط الاربع معالق الكريم شانتيه والسكر، واضربهم حلو قوي. انت تقدري تعمليها بلبن وتقدري تعمليها بمية، يعني زي ما انت عايزة، لحد ما القوام كله يتضرب معايا كده. بعد كده ببتدي ان انا احط الجوافة. ما تنسيش لو عجبك الفيديو ما تنسيش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصلك فيديوهاتي. بعد كده بكمل ضرب فيها وهي بتتقل بقى معايا علشان الكريم شانتيه بيتقلها معايا. بعمل حساب ان انا هحط تلج في المج اللي انا هعمل فيه، علشان التقل بتاع العصير لما التلج ده هيفك هيبقى معايا القوام بتاعه هيكون كويس. وبعد كده ابتدي اصب معايا العصير بتاع الجوافة عليها، واحط مرة تانية برضو التلج، وفي الاخر اكمل بعصير الجوافة. طريقة سهلة وبسيطة، ويا رب الفيديو يعجبكم. وان عجبك الفيديو ما تنسيش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصلك فيديوهاتي.